شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم مقطع جديد من ببجي موبايل. طبعا مقطعنا اليوم مهمات الاسبوع الاول 2019. قبل لا ندخل الفيديو لا تنسونا من اللايك والاشتراك. ما نطول بالمقدمة، خلونا نشوف المهمات. Let's go. طبعا انا استوني شحنت ال Royal Pass، هاي البدلة مال 4-1، يعني زينة ما عليها. يا الله ندخل المهمات ونشوف المهمات. قبل لا ندخل المهمات صلى على النبي محمد، اللهم صل على محمد وعلى محمد. أول مهمة عندنا أربح مباراة كلاسيكية، أربح مباراة كلاسيكية 2 يعني مرتين خلال ارتداء صدرية عسكرية. طبعا هنا ما محدد لنا أي خارطة راح ندخل بيها وراح نلعب نكمل المهم. يقول لك أربح مباراة كلاسيكية، أي خارطة في الوضع الكلاسيكي راح تدخلها وتفوز مرتين بال game وانت لابس درع 3، راح تكمل يمك المهمة. المهمة الثانية عندنا استخدام ضمادات 45 في الوضع الكلاسيكي. طبعا كل احنا نعرف الضمادات هي ال bandage. ندخل game ونستخدم 45 bandage وراح يكمل يمنا المهمة. المهمة اللي بعدها وهاي اعتقد مكررة عندنا من season اول هذا ال season، هي اقضي الاسبوع الاول فقط، امضى 100 من الدقائق في المباراة، يعني كل 100 دقيقة راح تكملها راح يعطيك 75 نقطة RP. المهمة اللي بعدها جهز سلاحين ناريين بكامل الملحقات في نفس الوقت في 5 من المباريات في الوضع الكلاسيكي. تعزيز الصديق، يعني حتى لو صديقك انت ما زلت صديقك هو يكملها راح تكمل عندك. هاي المهمة عندنا بال season 18، وكل احنا نعرف هاي المهمة انه نكمل نجيب سلاحين ونجيب ملحقاتهن كلهن، مثل ال scope، مثل مخزن 40، مثل الملحقات القبضة، وراح تكمل يمنا المهمة. المهمة اللي بعدها مكافأة الصديق الإضافية، اكمل 7 من المباريات مع الأصدقاء في الوضع الكلاسيكي، مهمة سهلة. المهمة اللي بعدها تعزيز فريق، التقط مسدس الوميض يعني مسدس الدروب في 4 من المباريات في الوضع الكلاسيكي. هاي المهمة مكررة عندنا، كانت 6 مرات هسه 4 مرات. المهمة اللي بعدها امنح 24 من الإعجابات لزملاء الفرق، يعني تنزل game من يخلص ال game راح تعطي إعجاب للفريق 24 مرة، راح تكمل يمنا المهمة. المهمة اللي بعدها استخدم الخطاف، 30 من المرات في الوضع الكلاسيكي. طبعا الخطاف كل احنا نعرف ال mode الجديد اللي نزل، وال mode الخطاف يقصد بيه مال سبايدر مان اللي التقطها ونقدر نصعدها البيت، كل احنا نعرفه، وهاي راح ننزل بيها مقطع وحدها اذا ما فاهمينها. المهمة اللي بعدها تحرك لمسافة أكثر من 12,000 من الأمتار أثناء تشغيل أي مركبة في وضع كلاسيكي. طبعا هاي هنا تجي تدور لك على سيارة تركبها وظل تفتر بيها بأي خارطة بالوضع الكلاسيكي، تكمل 12,000 وراح تكمل يمك. المهمة اللي بعدها اقتل 24 من الأعداء باستخدام AKM في الوضع الكلاسيكي. هنا هم محدد لنا الخارطة، يعني أي خارطة في الوضع الكلاسيكي ب AKM 24 من الأعداء راح تكمل يمك. المهم أرسل هدايا المساحة ل8 من الأصدقاء المختلفين. مهمة كلش سهلة هاي، كملناها الأسبوع اللي فات ومكررة عندنا، كلش سهلة. المهمة اللي بعدها التقط كار خلال 8 من المباريات في الوضع الكلاسيكي. طبعا الكار هم سهلة وكل المهمات سهلة. لهنا خلص مقطعنا لهذا اليوم، لا تنسونا من اللايك والاشتراك وفعل زر الجرس. مع السلامة.